بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن القرآن. الله ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. ما شاء الله. والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. سبحان الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله. والأرض وضعها للأنام. ما شاء الله. للأنام. سبحان الله. للأنام. فيها فاكهة والنخل فاكهة والنخل ذات الأكمام. ذات الأكمام. ذات الأكمام. والحب ذو العصف والحب ذا العصف والريحان. فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي